أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لازلنا في الفوائد من قصة ذي القرنين عليه السلام. وقفنا عند الفائدة 29 وهي أن بلوغ ذي القرنين عليه السلام للموضع الذي وصفه الله تعالى أنه بين السدين له شأن عظيم وأثر على البشرية جسيم. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. فقد ذكر الله تعالى 3 مواضع بلغها ذو القرنين وهي مغرب الشمس ومطلعها وبين السدين. أما مغرب الشمس ومطلعها فذكرهما إنما هو للدلالة على طوفان ذي القرنين عليه السلام جميع الأرض، فمن بلغ المشارق والمغرب فهو لما دونهما أدرك وأحرص. أما بلوغه بين السدين فهو الأهم، وإليه كما يقال في المثل يساق الحديث، وما سبق قبله كالمقدمة بين يديه، وذلك لعظم شأن الردم الذي بناه ذو القرنين عليه السلام ورحمة الله به البشرية جمعاء ليدفع عنهم شر هاتين القبيلتين المفسدتين يأجوج ومأجوج. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. الفائدة 30
أن ذا القرنين عليه السلام لم يفرق بين الناس، فكل شمله عدله وإحسانه، فالذين لم يجدوا لهم من دون الشمس سترا، والذين لا يكادون يفقهون قولا، وما بين أولئك من مر عليهم وأقام فيهم عدله وإحسانه خلق كثير مختلفون لا شك، فبعضهم أكثر من بعض حضارة وعلما وفهما، وقد عامل الجميع بالعدل وأقام فيهم شرع الله محسنا لمن أحسن ومعاقبا من أساء. الفائدة 31 أن الله أخبر عن القوم الذين بين السدين أنهم لا يكادون يفقهون قولا، فكيف فهم قولهم ذو القرنين عليه السلام؟ ذكر المفسرون أقوالا، لكن يمكن أن يقال أن الله أعلم ذا القرنين لغتهم، كما أعلم الله جل في علاه سليمان منطق الطير، كما في قوله تعالى: وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وكما قال لما سمع النملة فهم عنها فتبسم ضاحكا من قولها، خاصة وقد رجحنا نبوته، نبوة من؟ ذي القرنين عليه السلام. الفائدة 32 لم يطلب القوم الذين بين السدين وقد تأذوا من يأجوج ومأجوج، لم يطلبوا من ذي القرنين عليه السلام أن يقاتلهم، وإنما طلبوا أن يبني دونهم سدا، لأنهم قد علموا أن ذا القرنين عليه السلام لو قهرهم ومنعهم من الإفساد والتعدي فهو بعد ذلك سيرحل عنهم، فتعود يأجوج ومأجوج للإفساد بعد ذلك، وقد يكون بأشد مما مضى، فكان اقتراح السد المنيع هو الآمن لهم، بل كان الآمن للبشرية جمعا، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. لذا اقتضت حكمة الرب الكريم الحكيم سبحانه أن يبني ذو القرنين هذا الردم المحكم، ليقضي الله أمرا كان مفعولا، ولتبقى هاتان القبيلتان محبوستان حتى يأتي وعد الله. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. الفائدة 33 أن يأجوج ومأجوج أمتان وقبيلتان عظيمتان من قبائل بني آدم من ولد يافث بن نوح، لما ثبت بالصحيحين أن الله تعالى يقول يا آدم فيقول لبيك وسعديك، فيقول ابعث بعث النار، فيقول وما بعث النار، فيقول من كل 1999 إلى النار وواحد إلى الجنة، فحينئذ يشيب الصغير وتضع كل ذات حمل حملها، فيقال إن فيكم أمتين ما كانتا في شيء إلا كسرتاه، يأجوج ومأجوج. الفائدة 34 أن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، وقد حرم الله الإفساد في الأرض، فقال تعالى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقضى سبحانه بحد الحرابة على المفسدين في الأرض، فقال تعالى إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. وأخبر عن المغضوب عليهم اليهود أنهم يسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين، فقال تعالى وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء ولا يزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. الفائدة 35 أن الإفساد في الأرض يتعدى المفسد إلى غيره، لذا اشتكى القوم الذين بين السدين إفساد يأجوج ومأجوج، وطالبوا من ذي القرنين أن يقطع عنهم هذا الإفساد ببناء السد. وضرر الإفساد في الأرض عظيم يتعدى البشر حتى ينال البهائم. قال مجاهد رحمه الله إن البهائم تلعن عصاة بني آدم إذا اشتدت السنة أي القحط وأمسك المطر، وتقول هذا بشؤم معصية ابن آدم.
وقال عكرمة رحمه الله: دواب الأرض وهوامها حتى الخنافس والعقارب يقولون منعنا القطر بذنوب بني آدم. الفائدة 36 أن رد ذي القرنين لما عرض عليه القوم الذين بين السدين الذين لا يكادون يفقهون قولا أن يجعلوا له أجرا لبناء السد بقوله: ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما، ليس رد فخر واستعلاء، بل هو اعتراف بفضل الله ومنته عليه. وهذا يشبه قول سليمان عليه السلام لما أهدته ملكة سبأ الهدية الفاخرة، فقال: أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. فتشابهت أقوال الأنبياء عليهم السلام. الفائدة 37 أن ترتيب العمل وتقسيمه والسعي في إنهائه في وقته حتى يتحقق الهدف المنشود حتى يتحقق الهدف المنشود منه لا يحسنه إلا القادة من الرجال. وقد آتاها الله ذا القرنين عليه السلام ففي الآيات أن ذا القرنين قسم العمل على 4 مراحل. المرحلة الأولى جمع الحديد، فقال: آتوني زبر الحديد. والمرحلة الثانية ركمه على بعض حتى ساوى به بين الصدفين، حتى إذا ساوى بين الصدفين. المرحلة الثالثة إشعال النار ونفخها من تحته، قال: انفخوا حتى إذا جعله نارا. المرحلة الرابعة سكب النحاس الذائب عليه، قال: آتوني أفرغ عليه قطرا. والنتيجة تحقيق الهدف المطلوب، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. فرتب العمل ترتيبا عجيبا فتحققت الأهداف والنتائج. الفائدة 38 أن طلب ذي القرنين عليه السلام من القوم أن يعينوه ليس من حاجة، فهو قادر على بناء السد بدونهم لما معه من القوة والجنود، لكن طلبه هذا دال على حكمته وحسن سياسته، فإنه لما علم أن هؤلاء القوم هم أشد الناس تأذيا بيأجوج ومأجوج، وعندهم الرجال القادرون على العمل الدؤوب في العون على صنع الردم، وهم سيكونون أسرع الناس قبولا للامتثال والطاعة وحسن العمل، لأن الردم يقطع معاناتهم المريرة من قوم يأجوج ومأجوج. إذا بادر بأمرهم ورسم خطة عملهم فاستجابوا فرحين وبادروا مذعنين، خاصة وأنهم قد عرضوا على ذي القرنين الجعل في عمل السد، فردهم ردا كريما حين قال: ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما، آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين، قال: انفخوا حتى إذا جعله نارا، قال: آتوني أفرغ عليه قطرا. فتهيأت نفوسهم حينئذ لقبول الأمر والعون على صنع الردم، إذ أن ذا القرنين عليه السلام لم يكلفهم سوى عمل الرجال، يعني العمل البدني فقط. ثم إن الإنسان ينبغي أن يشارك من يعينه في أمر ما بما يستطيعه، ولا يكون موقفه موقف المتفرج. ولعل هذا مما أراده ذو القرنين عليه السلام حين قال: فأعينوني بقوة، وإلا فله من الجنود والقوة ما لا يحتاج إليه، لكنه أراد أن يشركهم حتى يكون منهم مبادرة ومشاركة. الفائدة 39 أنه ينبغي لمن استعان بغيره بما لا يقدر عليه لوحده أن يبادر ويسارع بالمشاركة مع من يعينه ولا يقف متفرجا. بعض الناس يفعل ذلك، لو مثلا واحد يبنشر ثم تجي تعينه يقف يتفرج عليك، هذا من المعيب، تساعدوا أنتم وياه تعملون. نعم. الفائدة 40 أن المعرفة مقدمة على القوة، فالقوم لا تنقصهم القوة وإنما تنقصهم المعرفة، فلما اجتمعت المعرفة والقوة تم بناء السد. فالمعرفة مهمة، لذلك ينبغي الإنسان يتعلم حتى يكون على معرفة، ولا ينفع ليس فقط القوة هي، إنما المعرفة أولا.
الرأي قبل شجاعة الشجعان هي أول وهو المحل الثاني كما قال الشاعر. الفائدة 41 أن الله هدى ذا القرنين عليه السلام إلى أصلب معدنين وأبقاهما مع مرور الزمن، وهما الحديد المذاب عليه النحاس. قال علماء المعادن إن الحديد المغلف بالنحاس المذاب سبيكة قوية جدا من أقوى السبائك التي يعرفها البشر، وإن اقتحام جدار من حديد ملبس بالنحاس من أصعب الأشياء، فإذا أردت سبيكة قوية جدا صعب اختراقها فهو النحاس المذاب المصبوب على الحديد، كما فعل ذو القرنين: آتوني أفرغ عليه قطرا. الفائدة 42 أن المؤمن العارف بربه دائما يرد الفضل إليه فيما مكنه به من قوة في مال أو جاه أو ملك، كما قال ذو القرنين عليه السلام: ما مكني فيه ربي خير. وكما قال سليمان عليه السلام: أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم. وقال أيضا قال سليمان: هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، لما أتي بعرش بلقيس قال: هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال علامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله: فلما فعل هذا الفعل، يعني ذو القرنين، فلما فعل هذا الفعل الجميل والأثر الجليل أضاف النعمة إلى موليها وقال: هذا رحمة من ربي، أي من فضله وإحسانه علي. وهذا حال الخلفاء الصالحين، إذا من الله عليهم بالنعم الجليلة ازداد شكرهم وإقرارهم واعترافهم بنعمة الله، كما قال سليمان عليه السلام لما حضر عنده عرش ملكة سبأ مع البعد العظيم: قال: هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر. بخلاف أهل التجبر والتكبر والعلو في الأرض فإن النعم الكبار تزيدهم أشرا وبطرا. قال ابن القيم رحمه الله: وكذلك حقيقته، يعني الشكر في العبودية، وهو ظهور أثر نعمة الله على لسان عبده ثناء واعترافا، وعلى قلبه شهودا ومحبة، وعلى جوارحه انقيادا وطاعة. الفائدة 41 43 أن لفظة الردم والسد لفظان مترادفان عند أكثر أهل اللغة، كما مر معنا أن لفظة الردم والسد لفظان مترادفان عند أكثر اللغويين، على أنه يظهر والله أعلم أن السد يطلق على الحاجز الحسي والمعنوي، كما قال تعالى في سورة ياسين: ذاكرا السد كحاجز معنوي وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أما الردم فهو الحاجز الحسي، والله تعالى أعلم. الفائدة 44 مشروعية حبس أهل الفساد وإيقاف فسادهم، فقد قال الله تعالى: فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال القرطبي: في هذه الآية دليل على اتخاذ السجون وحبس أهل الفساد فيها ومنعهم من التصرف لما يريدون، ولا يتركون وما هم عليه، بل يوجعون ضربا ويحبسون أو يكلفون وينكلون، كما فعل عمر رضي الله عنه. الفائدة 45 في قوله تعالى: فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا، مشروعية الجعالة. والجعالة لغة من الجعل والجعال والجعيلة، والجعالة بالكسر والضم ما جعله له على عمله، وتعريفها شرعا بأنها التزام عوض معلوم على عمل معين معلوم. ودليلها أيضا قول الله عز وجل: ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قال ابن كثير رحمه الله في قوله ولمن جاء به حمل بعير: هذا من باب الجعالة، فذكر الله الجعالة في شرع من قبلنا ولم ينكرها، فدل على جوازها. وقد دلت السنة أيضا عليها، كما في حديث أبي سعيد رضي الله عنه، في حديث الرقية بالفاتحة، أن انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة
سافروها حتى نزلوا على حي من أحياء العرب فاستضافوهم فأبوا أن يضيفوهم، فلدغ سيد ذلك الحي فسعوا له بكل شيء لا ينفعه شيء. فقال بعضهم لو أتيتم هؤلاء الرهط الذين نزلوا لعله أن يكون عند بعضهم شيء، فأتوهم فقالوا يا أيها الرهط إن سيدنا لدغ وسعينا له بكل شيء لا ينفعه، فهل عند أحد منكم من شيء؟ فقال بعضهم نعم والله إني لأرقي، ولكن والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا فما أنا براق لكم حتى تجعلوا لنا جعلا. فصالحوهم على قطيع من الغنم، فانطلق يتفل عليه ويقرأ الحمد لله رب العالمين الفاتحة، فكأنما نشط من عقال، فانطلق يمشي وما به قلبه. قال فأوفوهم جعلهم الذي صالحوهم عليه، فقال بعضهم اقسموا، فقال الذي رقى لا تفعلوا حتى نأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فنذكر له الذي كان فننظر ما يأمرنا. فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له، فقال وما يدريك أنها رقية، ثم قال قد أصبتم، اقسموا واضربوا لي معكم سهما. الفائدة 46 أهمية معدن الحديد للبشرية قديما وحديثا، لذا امتن الله به في قوله تعالى ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. ولذلك سميت هذه السورة سورة إيش؟ الحديد. وسخره الله وآلانه لنبيه داود عليه السلام، فقال تعالى ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وآلنا له الحديد، ويكون قطعا كالحصى ودون ذلك، ويكون فيها صلابة. وذكروا أن منه الذكر والأنثى، والذكر أشد صلابة من الأنثى، وأنه يصنف إلى 18 صنفا. الفائدة 47 أهمية معدن النحاس الذي هو إيش؟ القطر. قال آتوني يفرغ عليه قطرا، فهو معدن مهم للبشرية أيضا قديما وحديثا، يصهر بالنار فيسيل ويشكله الناس حسب حاجتهم، لذا امتن الله بجعله عينا مسالة لسليمان عليه السلام، فقال تعالى ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر النحاس المسال. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. ولعله لا يسمى قطرا لا يسمى قطرا إلا إذا انصهر وسال، وأما إذا جمد فإنه يسمى نحاسا. الفائدة 48 أن يأجوج ومأجوج أمتان كافرتان مفسدتان، ولهم إفسادان ظاهران جاءت ببيانهما نصوص الكتاب والسنة، وهذان الإفسادان إفساد قبل وضع الردم، وإفساد سيقع بعد ذلك الردم، حيث سيخرجون بعد ذلك عند قرب الساعة، كما قال تعالى حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. وجاء في صحيح السنة أن الله عز وجل في آخر الزمان يخرجهم من سدهم ويوحي لنبيه عيسى عليه السلام يا عيسى إني قد أخرجت عبادا لي لا يداني لأحد بقتالهم فأحرز عبادي إلى الطور، ويبعث الله يأجوج ومأجوج وهم كما قال الله من كل حدب ينسلون. هذا سيقع لا شك لا محالة، وبهذا يتبين خطأ من قال إنهم الترك أو أنهم قد خرجوا قبل الموعد الذي قضاه الله. الفائدة 49 أن في هذه القصة العجيبة من تعظيم ذي القرنين عليه السلام لربه والانقياد التام له ما دلت عليه عباراته وكلماته، كقوله عليه السلام أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه، وقوله قال ما مكنني فيه ربي خير، وقوله هذا رحمة من ربي
فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وهكذا المؤمن يعظم ربه وينقاد له ولا تطغيه قوته ومكنته مهما بلغت. قال ابن القيم رحمه الله: فإن تمام العبودية هو بتكميل مقام الذل والانقياد، وأكمل الخلق عبودية أكملهم ذلا لله وانقيادا وطاعة. الفائدة 50: أن الله عز وجل جعل الأرض موضعا للابتلاء، كما قال تعالى في أول هذه السورة الكريمة: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. فالمال ابتلاء وفتنة، والعلم ابتلاء وفتنة، والملك ابتلاء وفتنة، وكلها ذكرت في هذه السورة. ويقيم الله بعض عباده حجة على بعض. الفائدة 51: أن قوله هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا دال على نبوة ذي القرنين، وإلا فمن أين له العلم بهذا لو لم يوحى إليه؟ هذه من أظهر الأدلة في أنه نبي، لأن الله عز وجل أوحى إليه بأن هذا سيزول. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. يعني هذا متى؟ في آخر الزمان، كما قال الله عز وجل في سورة الأنبياء: واقترب الوعد الحق، يعني بعد خروج يأجوج ومأجوج. الفائدة 52: أن ذا القرنين عليه السلام تنبه في إحكام بنائه للردم لأمرين هامين، وهما أنه لا يستطاع نقبه، ولا الظهور عليه والعلو عليه. فلذلك قال الله عز وجل في وصفه: فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. الفائدة 53: أن سياسة الثواب والعقاب، وأن يقال للمحسن أحسنت ويثاب، ويقال للمسيء أسأت ويعاقب، من أنجح السياسات وأكثرها نفعا للفرد والمجتمع، وبها يترقى الناس في درجات التقدم والعلو، وبعكسها يتراجع الناس في دركات التخلف والدنو. قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. الفائدة 54: أن الله ضرب لكل شيء آجالا محدودة لا تتعداها، كما قال تعالى: لكل أجل كتاب. وهذا الردم على صلابته وقوته له أجل معدود يدك فيه ويزول. قال: هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. الفائدة 55: أنه لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. الفائدة 56: أن الله يسهل الصعاب لمن صدق معه واتبع رضوانه فيحكم أمره ويتم مراده. فالله جل وعلا سهل لذي القرنين عليه السلام بناء الردم مع وعرة المكان وصعوبته، جبال عالية ومرتفعات شاهقة، حتى إذا ساوى بين الصدفين جبلان عظيمان مرتفعان، ومع ذلك سهل الله له هذا الأمر وتمكن منه. وكذلك الله عز وجل يسهل لعباده، كما سهل لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم أمورا كثيرة. ومن ما يحضرني حفر الخندق، فإن حفر الخندق حتى يمنع المشركين لما تحزبوا على النبي صلى الله عليه وسلم على المدينة من أن يدخلوا كان عجيبا وأمرا عظيما. ولقد قال
أحدهم من الذين يعني يعرفون الأماكن في المدينة ويعرفون موضع الخندق في المدينة تحديدا، يقول إنه حصلت حفريات في موضع الخندق، فجاءت البوكلينات الشديدة الكثيرة لتحفر فلم تفعل شيئا، والله عز وجل سهل لنبيه حفر الخندق. نعم، فالله عز وجل، وكان الصحابة رضي الله عنهم إذا اشتد عليهم الأمر دعوا النبي صلى الله عليه وسلم فيضربه بالمعول فيكون مهيلا ويذهب. سبحان الله، هذا من تيسير الله عز وجل. فيسر الله لنبينا هذا الحفر وهذا الخندق، ولم يصل المشركون إلى مبتغاهم من دخول المدينة مع اجتماعهم الشديد الكبير وتحزبهم العظيم على إنهاء الإسلام، ولكن الله عز وجل أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده سبحانه. الفائدة 57 أن القول الطيب له أثر عظيم في النفوس، لذا اتخذه ذو القرنين في معاملة من أحسن، فقال: وأما من آمن وعمل صالحا فلا يجزاء حسنى، يعني نحسن إليه بالعمل بس، وسنقول له من أمرنا يسرا، يعني نقول له كلاما حسنا لطيفا يفعل له أثر في النفوس عظيم. ثم لم يتخذ مقابله من التوبيخ والتقريع لعدم فائدته، يعني لم يقابل في القول الحسن التقريع، يكتفي بإيش؟ بالعقاب، فالعقاب كاف عن التقريع والتوبيخ. أما المحسن فيجمع له بين الأمرين، الإحسان بالفعل والإحسان بالقول، هذه السياسة الحسنة طيبة حتى النفوس تشرئب لعمل الخير وعمل العمل الطيب. الفائدة 58 أن وعد الله حق واقع لا محالة، كما قال تعالى: فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وكما قال تعالى: ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. فالمؤمن يتيقن بوعد الله. ألم يقل الله عز وجل في هذه السورة أيضا: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا إيش؟ أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. الفائدة 59 أن هذا الردم الذي بناه ذو القرنين رحمة من الله، ليس على القوم الذين لا يكادون يفقهون قولا فحسب، بل على البشرية جمعاء، وحتى يأتي وعد الله. ونحن اليوم نرفل بهذه الرحمة وهذه النعمة أن جعل الله بيننا وبين هؤلاء المفسدين هذا الردم حتى يأتي وعد الله. الفائدة 60 أن الله يهيئ للمظلوم من ينصره ويدفع عنه الظلم، فذو القرنين سار المسافات الطويلة والطرق الوعرة البعيدة حتى بلغ بين السدين ونصر القوم الذين لا يكادون يفقهون قولا من ظلم يأجوج ومأجوج ببناء هذا الردم العظيم والسد المنيع. هذا ما تيسر جمعه من الفوائد من هذه القصة العجيبة العظيمة، ولا شك أن الفوائد كثيرة، والإنسان المتأمل إذا تأمل في آيات الله يجد تنهال عليه كثيرا من الفوائد. فينبغي يا أخواني أن نتدبر كتاب الله وننظر في الفوائد التي نستفيدها من الآيات ومن القصص. أسأل الله أن يوفقني وإياكم لتدبر كتابه ونقف على قوله عز وجل: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.